والقطع نحر قطع والقطع اي والقطع نحر قطع هو القطع اروع اوصاف المجاهد قدم بساحه جهاده وضع للاجيال منهج من صموده واعتقاده مغرم بحب العقيدة أول الحرب يظهر ودادة من أصل حيدر هالفريع حافظ على حدود الشريع بدم الوريد المنقطع سجل حروف الشهادة للشهادة من الأزل رايد ينول هالموارد خافية وتطلب حلول من وقع عثرة وجثته موذرة من وقع جثته موذرة والقطع نحر قطع نحر الرسول والقطع علي الأكبر مأجور علي الأكبر علي الأكبر ما بين وصف عن والقطع نحر والقطع روع صفوف آل أمية بصارمة وساعد يقينه مع الموت بيساره وشارع الجنة بيمينه استشهد لأجل العقيدة وضحى دم الأجل دينه لما انصعد فوق المهور للعطش يطوي بالصبور ضامي ورجاع لابن الطهور يصيح وين حسين وين يصيح كبدي ملتهب يا ابن البتول وادري بيني وبينك العسكر يحول صبر الوالدة واتجه للعدة والقطع نحر والقطع نحر قطع علي الأكبر علي الأكبر علي الأكبر ليش تعجل هو النبر مات العالي شوية شوية بعد الطيب أنا مختلف عندي أعرفه شوية حجي فدوى القلب والقطع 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 ناحرة اي والده ناداه يا ابني ابذل على الموت جهدك جاس من منبع الكوثر بالحشر يرويك جدك ساعة وتنول الشهادة خلي يصيب العطش جبدك ارشد الجدنا المصطفى يسقيك جاسات الوفا ادري العهد ما تخلفه بالدماء توفي لعهدك دمع ابو السجاد على الاكبر هطول يعلم بنور الولد بالطاف يزول للحرب من نزل بالسيوف نجتل للحرب من نزل بالسيوف
والقطاع والقطاع نحر قطاع نحر الرسول والقطاع طاح الأكبر بالمعارة وداست الخيل على جسمه على البعد من المخيم ينظر عليه أبو اليمة أحسيا لما شاف الأكبر عالثرى مخضب بدمه عالوالد الموقف صعوب من شاف الأكبر عالتروب والجسم بالدم من خضوب حنا ضلوع الحزن يمه دموع عصبها على الولد مثل السيول وفوق الأكبر شاب شرماح ونصول طايح بمصرعه وجثته مقطعه طايح بمصرعه والقطع نحره والقطع نحره طاع نحر الرسول والقطع على الأكبر قولوا ياي ايه على الأكبر علي الأكبر علي الأكبر بيل والقطع نحره والقطع حسين من شاهد الابن من دم الهامة عفار صاح يا هاشم اسرعوا بدليل النار تسعار ساعدوني على المصيبة وجيشيلوا جثة علي الأكبر ساعدوني على المصيبة وشيلوا جثة علي الأكبر وما طلعت من الخيام مرعوبة ويتناد بألم دلالي باللوع علم ومثل جسم ابني توذار تنادي حالك يا شهم أصبح مهول تنادي حالك يا شهم أصبح مغول بطيحتك يا فرع مفجوع الأصول الوالدة حايرة والولد عثرة الوالدة والقطاع والقطاع نحر قطاع ليلة صاحت صوت يا ابني من شفت جسمك رمية أهجس بيوت الكرامة بكربلا انهدمت علي لليسور امشي وعوفك نايمة بحجر المنية